لازم النضال والجهاد في هذا الطغاة. راك تهدر فيه هضره، اسمع، ومن بعد كي يدخلوك للحبس تقول لك علاه دخلوا، كيفاش رفع السلاح هذه؟ واش تهدر خونا؟ تخلط غير هكا في بلاصة الناس. علاش نخلط؟ عندنا نظام مجرم، لازم الهجوم على المراديه وقصر البخاري، لازم يتنحاو كاع. واش راك تقول لي؟ كيفاش رفع السلاح يا سي؟ الجزائر فيها رجال وفيها القبائل الاحرار، يقدر يخش السلاح على ليبيا، نجيبوا سلاح من اي دولة ونطيحوا الجنرالات الكهول. لازم اسقاط النظام. وشن هي؟ parce que النظام مجرم وقتال، ماهوش تاع سلمية. النظام اللي حاكم الجزائر ماهوش تاع سلمية. لازم النضال ضد الجنرالات والعصابات الكابورالات هذو تاع فرنسا. هذه حنا المشكل تاعنا عبد الرحيم. كاين حنا نصدموا للكازرنا تاع بن عكنون، نطيحوا المخابرات برك. حنا نطاكيو ال service تاع ال DRE، لا طاحوا ال service تاع ال DRE طاحت المخابرات، خلاص. هذاك هو الاستقلال تاع الجزائر. الهدف تاعنا هي الكاسكيطه من الاخر. Incroyable, incroyable. مسيو، ولا تروح تدافع المنظومة تاعك، الله يسهل، حنا ماناش معاك. حنا ندافعوا على شعبنا وبلادنا، ما ندافعوا parce que ce que je sais c'est très grave. كنا نشدوا روحنا، mais دوك ما نشدوش روحنا. نظام مجرم لازم يسقط، لازم يسقط النظام المجرم. وخليك كلمة واني نتبع خويا عبد الرحيم. شكرا لك اخي. لا غطركش، اسمع، لا غطركش، ما ندركوش. انتم المشكل تاعكم والله، اسمع اسمع، انت المشكل تاعكم كي تشوفوا ال live فيه المغاربة تحبوا تكزاجيريو. اهدر، قال عندنا نظام مجرم، قال عندنا النظام تاعنا قتل الشعب من 92 ل 97 ايام الجمر، قتلوا منا الجزائريين. شكون هذاك اللي، اسمع، شكون هذاك اللي قتل؟ شوف شوف، اعطيني شكون. المخابرات. لا مخابرات. نعطيك شكون، نعطيك شكون. pirate pirate، اسمع، كان نقول لك شكون اللي كان يقتل، كان يقتل النصار وكان يقتل pirate. اللي يهضر يجيب السلاح وكذا يستاهل. monsieur monsieur، الحق طاق بينا. اسمع، تعرفوا محمد.